السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديدة على القناة مطبخ ام رؤيا جلوبال. ونبداو ب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. وصفه اليوم هي شاورما، كتجي غزاله واعرة، المذاق ديالها لذيذ، كتنافس الشاورما ديال المحلات المعروفة. وغادي نشارك معكم هاد الصوص توميه، كيجي خطير بمعنى الكلمة، كيجي واعر هاد الصوص. جربته وعجبني بزاف، درته شحال من مرة وقلت علاش لا ما نشاركوش معكم. فبقاو معايا نشارك معكم الطريقة والمقادير ديالو. عندنا في المقادير الدجاج اللي كنكونوا غسلناه مزيان بالحامض ورقدناه في هاد التتبيله اللي غنقول لكم، معلقه صغيرة ديال الشاورما، ديال العطريه ديال الشاورما ديال الدجاج، شوية ديال الملحة، شوية ديال الابزار، شوية تحميره، شوية ديال سكنجبير صافي. وكنديروا معاهم شوية ديال زيت العود، وكنديروا معاهم الثومه، كنحكوا فيهم دراس ديال الثومه صافي. كنخلوه يترقد مزيان، كنعصروا فيه شوية ديال الحامض ونخلوه يترقد مزيان صافي. وغادي ندوزو للمقادير الاخرى. عندنا مطيشه خضراء كنقطعوها على هذا الشكل، الفلفله مشوية، عندنا الخس والبصله حتى هي كنقطعوها على هذا الشكل رقيقه، والبطاطا. واما الصوص ديال التوميه كنحتاجو ربع كاس ديال الحليب، او كنقولوا 5 المعالق ديال الحليب، وربع كاس ديال الزيت، وكاس ديال الماء، وزوج معالق كبار ديال مايزينا، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، وزوج دراسة ديال الثومه، وزوج معالق كبار ديال الخل، والخبز ديال هذا ديال العيش، وزوج معالق كبار ديال الخل. غادي نديرو في كاسرونه، نديرو فيها كاس ديال الماء، وغادي نزيدو عليها زوج معالق كبار ديال المايزينا، نحركوها مزيان حتى تذوب، ونديروها على نار متوسطه مع التحريك. وندوزو دابا الخليط الاخر، غادي نديرو فيه زوج معالق كبار ديال المايونيز والحليب، وغنزيدو الزيت، نزيدو الملحة والثومه محكوكه، وزوج معالق ديال الخل. وهذا الخليط ديالنا الاول ديال المايزينا والماء صافي نحيدوه من فوق البوطه ملي يولي لينا بحال هكا، ونضيفوه على الخليط الاخر دوك المكونات اللي ذكرنا، نديروهم كاملين في مولينكس، وغادي نطحنوهم مزيان صافي. دابا نبداو في التوجاد ديال الشاورما. كيف ما كتلاحظوا هذا هو الشكل ديال التوميه. هاد الصوص صدقوني البنات كيجي خطير، كيجي واعر بزاف، درتو شحال من مرة وعجبني لواحد الدرجة ما كتصوروش. انا قررت انني نبدا نديرو ديما مع les sandwichs، المذاق ديالو زوين بزاف. ودابا غادي نسرحوا الصوص ديال التوميه هو الاول، ونديروا الخس، نديروا مطيشه، ونديروا البصله، وغادي نديروا الدجاج، وغادي نديروا الفلفله مشوية، ونديروا البطاطا مقلية صافي، ونلووه على هذا الشكل صافي، ونبقاو مستمرين بحال هكا حتى نساليوه. وهذا هو الشكل ديالها ملي ساليناها. جات غزاله لذيذة، جات احسن من ديال المحلات. انا كليتها شحال من مرة برا، ولكن هذه جات خطيرة، المذاق ديالها زوين، وعاد انك تكوني دايرها في الدار بيديك احسن من ديال برا، ما كتعرفيش شنو فيها، شنو الظروف اللي مصايبينها فيها، واش نقية ولا لا. المهم وهاد الصوص حتى هو كيجي خطير، كيجي واعر. الصراحة البنات جربوا جربوا ما غاديش تندموا. وحتى لهنا البنات وصلنا لنهاية ديال الفيديو. كنتمنى هاد الوصفة تعجبكم وكنتمنى انكم تجربوها. وملي وصلتوا معايا حتى لهنا وكانت شي وحده في البنات مازال ما دارش الاشتراك دير اشتراك، مرحبا بها. بسلامه البنات.